قلت بس احنا مو في مقام تشجيع الان، احنا في مقام تصنيع. الله. الوالد دخلنا سبحان الله نظام مثل نظام الكتاتيب عندنا في الكويت. الله. انت اصلا من ثمرات مسابقه. الله يعزك. شارك في فئة 30 جزء وفاز بالمركز الأول. الختمة الواحدة تأخذ معنا تقريبا أسبوع. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحد أهم ركائز التشجيع والتحفيز في هذه الأرض المباركة لحفظ الشباب للقرآن الكريم هي مسابقة الأمير، أو ما يسمى بمسابقة الكويت الكبرى لحفظ القرآن الكريم. منذ ربع قرن تقريبا سنويا يتنافس الشباب في حفظ القرآن الكريم في هذه المسابقة المتميزة. في نسختها الأولى أنا شاركت في هذه المسابقة، وكان السبب بعد الله سبحانه وتعالى أني أحفظ القرآن الكريم كامل. نعيد ونكرر، المسابقات لها أثر كبير في حفظ الشباب لكتاب الله سبحانه وتعالى. تعالوا معي نتعرف أكثر على هذه المسابقة المتميزة، مسابقة الأمير لحفظ القرآن الكريم اللي حق لنا ككويتيين أن نفتخر فيها. مسابقة الكويت الكبرى وما تسمى بمسابقة الأمير الآن مر عليها تقريبا نقول ربع قرن، يعني 24 سنة تقريبا يعني. حدثنا عن بدايتها، شلون كانت فكرتها، شلون كانت أجواء التحضير عندكم شيخنا؟ مسابقة الكويت الكبرى قصة صناعة الحافظ، أنا أسميها قصة صناعة الحافظ في الكويت. أكبر مسابقة قرآنية على مستوى دولة الكويت انطلقت منذ عام 1997 وتديرها الأمانة العامة للأوقاف وبرعاية كريمة من حضرة صاحب السمو أمير البلاد. المسابقة أخرجت من ينافس محليا وينافس عالميا. نعم والله الحمد. القصة بدأت حقيقة 96 بدأت القصة لما كلمني الوزير السابق رحمة الله تعالى عليه محمد مواشرجي أبو خالد مع عبد المحسن الأثمان أمين العام من الأمانة العامة للأوقاف، قالوا يبون يسوون مسابقة. كان عندي شيخي الشيخ مأمون وصاحبي اللي قرأ نفس القراءة على الشيخ مأمون الشيخ أحمد طرابلسي، فخبرتهم بالموضوع فرحبوا جدا في الأمر، وبدأنا حقيقة نحضر للمسابقة. فوجئنا بأمر من الأمانة أن ترى ما راح نعتمد الأسلوب التقليدي اللي هو الشيخ يختار السؤال، لا راح ندخل الحاسب الآلي في مسألة اختيار السؤال من أول سنة. وهذا حقيقة سبق للأمانة العامة في مثل هذه المسابقات. سبق فعلا. ما في أي مسابقة على الأقل علمت أو سمعت فيها أن فيها من يختار الأسئلة هو الحاسب الآلي. يعني فكانت الأسئلة توزع عشوائيا عن طريق ما يقدر أي شيخ يحابي أي طالب أمامه أبدا. لأنه مو هو أصلا، لأنه راح أمامه الحاسب الآلي فقط الشيخ يضغط الزر ويطلع السؤال. ما واجهتكم صعوبات في هذا الشيء؟ لا بل واجهتنا كثير، بالأخص السنين الأولى 4 سنين أو 5 سنين الأولى، وهي مسألة يعني عدم تفرقة الأجزاء أو الآيات على المسابق. فمثلا المسابق يدش في 5 أجزاء، المفترض يكون الحاسب الآلي يوزع 10 أسئلة على ال5 أجزاء. فنفاجئ أنه يركز الخمس على الأقل يركز 7 أسئلة على جزء واحد. لدرجة إن قلنا طالبنا أن يعني يلغى، يعني فعلا ما له داعي. يعني هذا السبق إذا كان يؤدي إلى هذا الخطأ
ما له طعم يعني. نعم. لكن سبحان الله الحمد لله انهم ما وافقونا، اصروا على هذا. نعم. مسابقة الكويت الكبرى، مسابقة الأمير، فيها أنتم غطيتوا كل الفئات شيخنا، ما خليتوا أحد يكون عنده عذر إنه ما يشارك. نعم. ما هو السبب؟ السبب هو الرغبة في إيجاد ظاهرة الحافظ الكويتي. نعم. يعني احتياجات الخاصة شاركوا. نعم. زين. السجون. نعم. إدارة السجون. نعم. شاركوا. الأحداث شاركوا. الصم والبكم. نعم. زين شاركوا. الأمر الآخر أن عندما تشبعنا الآن يعني الحافظ خلاص عندنا حفاظ الآن. الله ينعم. حفاظ برواية واحدة. نعم. نبي حفاظ بروايات الآن. الله أكبر. نبي جمع قراءات. فقبل 4 سنوات نعم. تقريبا أدخلنا مسألة القراءات الأخرى. نعم. المسابقة أول سنة 97 على ما أذكر أنا شاركت فيها. أنت أصلا من ثمرات مسابقة. الله يعزك، أنت خدتني من إيدك، والله ما أنسى صغير، خدتني من إيدك ودخلتني عشان نحن بكذا الرهبة، كنت بشارك 5 أجزاء. نعم. الله يحفظكم إن شاء الله. فالشاهد بدأنا المسابقة. كان تقريبا المتقدمين حول 3000 شخص بين نساء ورجال وفتيات وأطفال. من أول سنة 3000 من أول سنة تقريبا 3000 أو أكثر. نعم. كويتي. كويتي. نعم. وليش كويتي حقيقة صار الاختيار؟ طبعا القرآن ليس للكويتي، القرآن للجميع يعني. نعم. لكن الكويت حقيقة فيها فقر شديد. نعم. في الحافظ. صحيح. وظاهرة الحافظ. فلن يكون هناك أي سبيل أو أي فرصة لفوز الكويتي. نعم. وكان حقيقة التسابق ضعيف جدا، الدرجات ضعيفة جدا. نعم. وبالأخص القرآن كاملا الدرجة اللي حصلوا عليها أقوى واحد فيهم حصل على 70%. 70% هذا أفضل واحد. هذا أفضل واحد. نعم. وهذه هي مرتبة الثالث. نعم. بلغت بأن كيف الآن فشلة يعني. قلت بس إحنا مو في مقام تشجيع الآن، إحنا في مقام تصنيع. الله، صناعة. نعم. صناعة. نعم. الحافظ الكويتي. فأرجو أن تعطونا فرصة. نعم. تعطونا فرصة على أن إحنا خلي الناس شوية تعرف متقدمة شنو له، خل تعرف شنو الحقيقة يعني. نعم. ما تعرف أن داخله فقط مكان عشان تأخذ جائزة، وبالأخص أن الجوائز كانت يعني حقيقة كبيرة يعني. كبيرة معدية. يعني 100,000 يعني مو أي كلام يعني. نعم. أبي أقفز الآن على آخر سنة أو السنوات الأخيرة من المسابقة. الأول يكون بعض الساعات عندنا مكرر 3 القرآن كاملا. ما عندهم أما المراتب الثانية 10 أجزاء، 5 أجزاء، جزئين، جزء 3، هذا لا. الأول يوصل 4 مكرر. شوف. 4 مكرر ولا خطأ. ما عندهم أخطاء. والأخطاء في أعشار الدرجات. شيخ، هي اسمها مسابقة الكويت، مسابقة الكويت الكبرى، ولكن احنا في بيننا نقول هي مسابقة الأمير. صحيح. هذا الأمر اللي بسألك عنه، مشاهدتك لاهتمام سمو الأمير الراحل الشيخ جابر، وسمو الشيخ الراحل الشيخ صباح، والآن الشيخ نواف الله يحفظه ويطول في عمره. أنت شاهدت هذا الشيء بنفسك يعني وحرصهم. ليش نسميها مسابقة الأمير؟ يعني أنا حقيقة اللي أعلمه تماما أن ما فيه سنة من سنوات التكريم إلا وكان يحضرها الأمير جابر أحمد رحمة الله تعالى عليه، وكذلك صباح الأحمد كان يكرم الله الحفاظ تعالى عليه يحضر. نعم. ذكر لنا الشيخ صباح في رحمة الله عليه في سنة من السنوات كان تعبان شيخ حمد. صحيح. وكان حتى حاطين له الدرب، فقال شيلوه بروح أكرم. رحمة الله ما تخلف سنة عن التكريم. الله أكبر. ما تخلف عن سنة عن التكريم. أي والله. بلد القرآن، وبلد يعني الله سبحانه وتعالى يحفظه ببركة القرآن وحفاظ القرآن شيخنا. يعني نقول يذكر مشاكل أذكر مشاكل. فعلا يعني لأن تصير مشاكل في التنسيق. يعني يكون مثلا يا يشاط نفسه واصل ما يلقى اسمه موجود. مو موجود اسمه. على اللوحة. أو والله موجود اسمه يعني على هو مسجل 5 أجزاء حاطينه 10 أجزاء. اختيار مسألة مسجد الدولة. نعم. اختيار جدا جميل. نعم. جميل جدا. نعم. أتذكر مرة من المرات أظن كان في تصليح أو شيء. نعم. خلوها في الأمانة العامة، كان فعلا الجو كئيب يعني. نعم. ما هو مسجد. مو فعلا يعني جو المسابقة. يعني ليس فقط المسابقة أخرجت فهد الكندري وأمثال فهد الكندري كأئمة. نعم.
بل أخرجت محكمين. نعم. وأخرجت بل محكمات. نعم. شيخنا، اللي استفادوا من هذه المسابقة من 97 اليوم كم مستفيد تقريبا من الحفاظ الكويتيين؟ أنا أقول لك المعدل، لأن السنوات الأولى كان كثر. نعم. كان 3000 بعد 3000 وأكثر. نعم. 2500. نعم. 2700. نعم. في السنة الواحدة. نعم. فكنا هذه السنوات الأولى. نعم. فكنا يعني يدخل علينا من لا يتقن شيء يعني فاضطررنا أن احنا نلزم. نعم. الجهات بتصفيات. نعم. ابتدائية. نعم. انخفض عمليا إلى تقريبا 1500 سنوي معدل. بعد نعم. معدل بعد نعم. التصفيات هذه. نعم. 1500 تقريبا بين نساء ورجال يعني تقريبا وأطفال. نقول يصل من 35,000 إلى 40,000 إلى هذه السنة في ال 25 سنة اللي فاتت. طبعا. نعم. عسى الله يطول في عمرك شيخ حمد، لكن أنا عندي سؤال. تفضل. شلون حفظت القرآن ورحت للقرآن؟ أنا الحين قدامك ما بفوت على نفسي هالفرصة. شلون شيخ حمد بدأ بحفظ القرآن؟ قد يكون في دافع عندي ان انا اغطي الاغاني اللي كنت اول. نعم. اطرب فيها، اغطيها في قرآن. نعم. ولا الحمد، وهذا تم. زين. لكن مو هذا الاصل، هذا يعني مشروع او هذا امل. لكن اللي خلاني احفظ القرآن، وانا اعتقد اظن ان هذا امر قذفه الله في قلبي. نعم. وبالاخص اني بدات حفظ القرآن وانا عمري 28 سنه. نعم. وهذا سن متقدم للحفظ. صحيح. اي نعم، سن متقدم للحفظ. ومع هذا ولله الحمد اتممت الحفظ خلال سنتين تقريبا. تبارك الله. مع الشيخ مأمون الله يحفظه. لا. الشيخ مأمون بدات معاه بعد ان اتممت. الله. حقيقه ما انا في اخطاء يمارسها من يريد ان يحفظ القرآن، يحفظ بنفسه او سماع. نعم. وانا حقيقه حفظت على نفسي سماع. نعم. واحفظ سماع الى ان يعني اهداني الله فعلا هديه احضرها لي من المدينه. كان الشيخ مأمون هناك الى الكويت. الى الكويت. الله. فكانت اعظم هديه فعلا اهديت لي. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. عندما يسبب المولى سبحانه وتعالى أسباب يسبب. نعم. لكن عندما يطلع على النية الصالحة. نعم. والإخلاص. وايد من الناس يقول لي حمد شلون قلت أول شيء أخلص. أول شيء أخلص. نعم. مو تحط الوقت نافلة. نعم. لا، حطه واجب. نعم. لو صار عندك موعد أول شيء لا، عندي الآن حفظ هذا قرآن. وقت قرآن ما وقت أقدر. قرآن. نعم. واجب، أسميه الوقت الواجب. من أبرز المشاركين في هذه المسابقة، مسابقة الكويت الكبرى وهي مسابقة الأمير، هو الحافظ المتقن الشيخ محمد فؤاد الرفاعي عسى الله يحفظه. شارك في فئة 30 جزء وفاز بالمركز الأول. ثم شارك في هذه المسابقة فئة 30 جزء بالقراءات وفاز أيضا بالمركز الأول تبارك الرحمن. الشيخ محمد فؤاد الرفاعي تميزت رحلته بالحفظ، بالمثابرة والصبر ومعاهدة حفظه لكتاب الله سبحانه وتعالى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن. شاركت أيضا في مسابقة الكويت الكبرى. فأنا سبحان الله يعني كنت حيل يمكن مندفع، فدخلت القرآن كامل مرة واحدة. ثم بعد ذلك السنة اللي بعدها جائزة الكويت أيضا افتتحت أيضا قسم القراءات، فرع القراءات، وبدأوا برواية قالون عن نافع، وشاركت فيها والحمد لله رب العالمين أخذت فيها المركز الأول. ثم بعد ذلك أظن السنة اللي بعدها أو اللي بعدها ما أذكر بالضبط، يعني فتحوا أيضا قراءة ابن كثير وأيضا أخذت فيها المركز الأول بفضل الله تعالى. ثم بعد ذلك بسنتين أو شيء، يعني يمكن السنة الماضية أو اللي قبلها، فتحوا لي هي رواية ورش عن نافع وشاركت فيها الحمد لله رب العالمين، وأيضا أخذت فيها المركز الأول بفضل الله سبحانه وتعالى. والمسابقات طبعا يعني هي شيء طيب صراحة، والإنسان يجتهد يحاول مثلا يعني أنه يشد حيله في المراجعة، تحث الإنسان أنه يراجع أكثر. لكن الإنسان اللي ماشي على ورد يومي
سواء 3 أو 5 أجزاء مستمر عليهم طول حياته، هذا ما يحتاج يعني وقت المسابقة أنه يسوي أي شيء أبدا. إتقان القرآن والوصول إلى هذه المرحلة يحتاج إلى عزيمة وتضحية من هذا الشاب حتى يصل إليها. صحيح. أنت شلون وصلت إلى الإتقان؟ فضل الله سبحانه وتعالى، ثم فضل الوالدين يعني علي، والدي ووالدتي الله يجزاهم خير، يعني من صغري ويعني هم دائما في الحلقات. فيعني من الصغر الوالد كان يعني جزاه الله خير والله يحفظه، يعني كان دائما يدخلنا في الحلقات من عمر مبكر جدا، يعني 5 سنوات و6 سنوات. من بدايتك في الحفظ إلى وصلت إلى هذه المرحلة ما شاء الله من القراءات، منو اللي تعلمت على إيدينهم أخذت منهم علوم القرآن؟ الوالد دخلنا سبحان الله نظام مثل نظام الكتاتيب عندنا نعم. في الكويت. الله. في خيطان مع الباكستانيين هناك. ما شاء الله تبارك الله. فكان هناك النظام عندهم الشيخ سعيد الرحمن الله يجزاه خير، وهو كان أكثر يعني شيخ، يعني كان يعني هو اللي كان حفظت عليه أكبر كم من الحفظ يعني. نعم. فكان نظامهم هم يعني شوي مختلف عن الحلقات اللي تابعة للأوقاف، في حلقات خاصة يعني. نعم. فكنا هناك الحفظ عندهم كان من بعد تقريبا من الساعة 7 إلى الساعة 12 الظهر إلى الظهر. هذا فترة حفظ. نعم. وبعد صلاة العصر إلى العشاء فترة مراجعة كاملة. الله أكبر. فكانوا ما شاء الله تشوف الطلبة ما شاء الله يعني عددهم مئات ما شاء الله. تبارك الله. يعني مجاهدة وجهاد، وطبعا الواحد أحيانا نفسه ما يبي يروح ما يبي كذا، لكن الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وجهد الوالدين حفظهم الله صراحة والله يطول بعمرهم، يعني كان له الأثر الكبير على ذلك. والحمد لله ختمت القرآن يعني في عمر 15 سنة تقريبا. يعني بدأت أقرأ يعني على مشايخ حتى يعني أخذ إجازة أو كذا. نعم. فقرأت على الشيخ قدري عبد الوهاب. نعم. الشيخ محمد فؤاد الرفاعي يتميز بصفة عظيمة قلما توجد يعني في طلاب القرآن والقراءات، ألا وهي صفة الحب، حب القرآن وحب علم القراءات. فعندما قال لي أنا أريد أن أتعلم القراءات، قلت له لابد من البداية الصحيحة، قلت له أن تحفظ الشاطبية. كنت يعني أسمع الشاطبية وأسمع شنو هذه والقراءات، وأسمع هذا هني موسى عيسى وخلاف وشوي الكلمة تغيرت هني، فسبحان الله كان يستهوين هذا الشيء. أي نعم. فبدينا على الخفيف يعني تقريبا أذكر أنه يعني شرح لي الشيخ ممكن وقتها حوالي 400 بيت، وبعدين سبحان الله لهيت بالدنيا مع الشباب والطلعة والردة وكذا. الشيخ يدق علي شوية، تعبت كسلت ما صرت أروح، وسبحان الله انقطعت عن علم القراءات. لكن هو في بالي الأشخاص المؤثرين كانوا في القراءات بحياتي، يعني مؤثرين حيل كانوا في حياتي، اللي هم فضيلة الشيخ المقرئ العالم الشيخ عبد الرشيد بن شيخ علي صوفي. نعم. يعني كان هذا الرجل صراحة يعني بداية مشواري مع القراءات كان هو الأساس عندي، يعني هو اللي أستمع له. فبعدها سبحان الله دخلت الكلية والشريعة والحمد لله تخرجت، وبعدها داومت في دار القرآن الفروانية. جيت أنا الحين الدوام وأشوف ولا منو زميلي في المركز اللي هو الشيخ قدري، كان يقول لي مالك نية ترد القراءات يا محمد؟ الله. قلت له والله يلا شيخ يلا بالعكس. الله ساق اي لك. نعم سبحان الله. ترتبت يعني. اي نعم سبحان الله. نعم. قلت له يلا شيخ بالعكس يلا وياك. فبدأ الشيخ، بدينا الرحلة هذه، وبدأ الشيخ يشرح لي القراءات يوميا سبحان الله. فكنت يعني أجد يعني سبحان الله يعني صعوبة في البداية، يعني كنت أشوف في حفظ يعني المتن. في حفظ المتن كان صراحة لي خير معين في هذه الفترة، يعني صراحة اللي ما أنسى فضله علي اللي هي يعني زوجتي الغالية أم فؤاد، يعني جزاها الله خير، يعني كانت هي يعني خير معين وسند لي. تبدأ عاد مرحلة التطبيق. نعم. وهي صراحة يعني بالنسبة لي وبالنسبة أي واحد يقرأ القرآن أو يقرأ القراءات. نعم. أو هي هذه أحلى فترة راح تمر عليه بحياته كلها، يعني ما أتوقع راح أحد يعيش أحلى منها. الله أكبر. يعني هذه الأيام أنا أتمنى ترجع فيني، بس حتى ساعات أنا أدق على الشيخ أقول له شيخنا سبحان الله والله شيخنا أبي أقرأ عليك، ودي أرجع إلى مرة ثانية، اعتبرني ما كنت القراءات. أبي أقرأ عليك. يقول لي يا محمد خلاص روح شوف غيري. ثم بعد ذلك عندما بدأ في القراءات كان يأتيني بعد الفجر تارة، وكان يأتيني تارة بعد العصر، كان يأتيني بالليل، وكان يقرأ في اليوم من 3 أجزاء إلى 5 أجزاء، وكان حريصا شغوفا محبا لا يمل، يعني كان فيه صفة الصبر. معطيني كان في اليوم أوقات كثيرة. كان الشيخ يعني كنا نجلس بعد الفجر نقرأ 2 3 4 ساعات، يعني كنا الختمة الواحدة تأخذ معنا تقريبا أسبوع، فننتهي من ختمة ونبدأ بختمة، ننتهي من ختمة ونبدأ بختمة، إلى أن جاء دور قراءة الإمام عاصم اللي هي الأخيرة كانت الخاتمة. قال يجيب معاك بس
القهوه والتمر والقشطه، يحب القشطه الشيخ. اي نعم، تبغى اقول لك ابو غال ترى مو بس هو، ترى انت تتكلم عن 90% من المشايخ القهوه والتمر ولازم القشطه. قال لي القشطه هذه. قلت له خلاص شيخ. جيت حطيت له، قال لي خلاص اليوم ان شاء الله راح نقرا قراءه عاصم كلها اليوم. الامام ابن الجزري ذات مرة دخل المسجد في الفجر، فوجد مقرئا يبدأ بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة في أول البقرة، ومر عليه في العشاء في نفس الليلة وجده يختم ختمة كاملة، فقلت له يا شيخ محمد نريد أن نفعل مثل هذا الفعل. وسبحان الله بدينا بعد صلاة الفجر، كانت تقريبا يمكن الساعة 5 6 من الفاتحة يعني من الفاتحة بدينا قراءة عاصم. سبحان الله يعني على الساعة يمكن يعني بالضبط ما أذكر 6 7 كذي ختمنا الحمد لله قراءة عاصم في يوم واحد، في يوم واحد الحمد لله. وحتى الشيخ يعني كتبها في الإجازة يعني جزاه الله خير يعني. وكانت سبحان الله يعني تجربة حلوة صراحة يعني. وبعد ذلك كنت في هالفترة هذه كنت أنا جدا أيضا أحب الشيخ عبد الرشيد، الشيخ علي صوفي أحبه جدا يعني، ومتأثر فيه وبقراءته ويعني وبأخلاقه وبكلامه وبكل شيء يعني. فسبحان الله يعني كان عندي حلم اني اقابل الشيخ او اني اقرا عليه، ودي كان اقرا عليه باي شيء، لو حتى الفاتحه ودي كان اقرا عليه. قلت خلنا ادق على الشيخ، دقيت عليه السلام عليكم شيخنا كذا، عرفته بنفسي وكذا كذا. اول لقاء لي كان اخذت رقمه طبعا، قلت له شيخنا من الكويت ومحمد الرفاعي من الكويت، ودي صراحه اني اقرا عليك ودي اني كذا كذا. فطبعا قال الشيخ يعني ليش معنى انا تبي تقرا علي؟ يعني ليش تبي تقرا علي؟ قلت له والله يا شيخ انا احبك في الله بس بقرا عليك عشان كذي ودي اقرا عليه. قال لي خلاص، قال لي انا باكر جاي الكويت. قلت له ما شاء الله باكر جاي الكويت. قال لي، قلت له شيخ انا جايك المطار. بديت معاه من سوره البقره بالكويت. الشيخ قاعد تقريبا ممكن اسبوع بالكويت. فالفتره اللي طلعت فيها بفتره عليه سافر الشيخ تقريبا قريت عليه يمكن المائده. ما قدرت اقرا عليه اكثر من كذي يعني. فسبحان الله قلت له شيخنا خلاص انا راح اجي لك قطر كذا. كان بناتي صغار، فاخذتهم وياي، كانت اول سفره لهم يعني. كانت هي هذه اللي يوم اروح انا اقرا على الشيخ. فاخذتهم وياي مع والدتهم الله يحفظها، ورحنا هناك. رحت عند الشيخ عبد الرشيد وقعدت عنده تقريبا تقدر تقول يعني 5 6 ايام كنت عند الشيخ. 24 ساعه عنده. اصلي الفجر اروح له. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إلى سبحان الله الحمد لله أتم الله سبحانه وتعالى الختمة في أسبوع، وأجازني الشيخ الحمد لله بقراءة عاصم. وبعدها يعني رجعت الكويت وقرأت كذلك على عدة مشايخ يعني، منهم الشيخ إبراهيم البدوي الدسوقي رحمه الله توفى يعني. بس أنا بيك تسمح لي شوي في نشوف فقرة معاك. نعم. وأبي تعليقك عليها شيخ محمد. هذه مشاركة مني ومداخلة طيبة أزفها إلى طالبنا المجتهد الشيخ محمد الرفاعي، والذي هاجر وسافر وتكبد المشاق حتى وصل إلي هنا في الدوحة ليقرأ علي ويأخذ الإجازة قراءة عاصم حفظه الله ورعاه. عرفته بالجد والمثابرة والاجتهاد، ويعني كان بما أعجبني فيه أنه انقطع كليا حتى مرة أتى بأهله عنده ونزل في فندق، يعني الذي جعلني أو شجعني أن أعطيه الوقت الكامل هو هذه المثابرة وهذه المجاهدة. كثير ما يتصل بالشباب نريد أن نقرأ على الأونلاين على كذا، ولكنه أبى إلا أن يأتي بنفسه، فأقول الله تبارك وتعالى يوفقه لما يحبه ويرضى. هنيئا لك، هنيئا لك ما أعطاك الله وحباك الله تبارك وتعالى. وهو ذو صوت شجي وقراءة محكمة طيبة، فهنيئا لك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. يعني هذا الشيخ عبد الرشيد يعني عسى الله يحفظه. صراحة يعني فاجأتوني بهذا التسجيل يعني هو ما حرص يعني الشيخ انه يسجل الا انه هو يثق
بالشيخ محمد؟ نسأل الله الخلاص يعني في القول والعمل. والله يعني جزاه الله خير الشيخ يعني والله صراحة أنا لحي يعني شوية متفاجئ من كلامه، يعني مو يعني الشيخ الله يجزاه خير يعني الله يحفظه يحسن فينا الظن. يعني يوم القيامة يقال لصاحب القرآن وحافظ القرآن: ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. فإذا أردت أن ترتل في الجنة يجب عليك أن تتقن القرآن في الدنيا، بل أعلى مراتب الإتقان، وهذا لا يأتي إلا بالجد والاجتهاد والمتابعة والتضحية. الشيخ محمد الرفاعي ختم ختمة حفص وختمها بإتقان، ثم توجه إلى القراءات وختم ختمة وختمتين وثلاثة، لدرجة أن شيخه قال له: شوف شيخ ثاني تقرأ عليه. أخذ زوجته وأولاده وسافر من أجل القرآن، وقرأ القرآن وختم ختمة على الشيخ عبد الرشيد، حتى يقرأ القرآن في الجنة كما كان يتقنه في الدنيا. تذكر يا حافظ القرآن، يقول الله عز وجل: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. تذكر يا حافظ القرآن ويا صاحب القرآن أنك بإذن الله راح ترتل القرآن في الجنة. اتقن القرآن واحصل على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه. لا تقول لي إعادة عقب لا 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 لا. حاتي عصام هناك يرد عليه وانا ابي العريج يرد عليه. عصام العنزي دكتور عصام العنزي من هو اللي يرد عليه؟ كان يقول المؤذن هذا اللي اولها ان ايش اسمه واحد اثنين او ثلاثه تروى بالنقى به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته، ويضيء ثغر الكون من مشكاته. فأضمه ويضمني حتى إذا ما هزني، خفق الفؤاد بآيه فرواه. أحيا قلوبا